السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله نقدم لكم عجين الكيش كيجي ناجح 100% مع كل أسرار النجاح ديالو. بقاو معايا ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. غنحتاج 400 غرام دقيق، ملح، ملعقة كبيرة زبدة، كيس خميرة الحلويات، ربع كاس زيت نباتية. وكنبدا نخلط باش هذيك الزبدة تدخل في الدقيق. كنبقى بهذه الطريقة. من بعد كنبدا نخلط بالماء، الماء بارد. تنخوي غير بشوية، كنبقى نزيد غير بشوية بشوية. هزت ليا كاس الا ربع ديال الماء، ما كتكونش مرخوفه وما تكونش قاصحة بزاف. كنجيب بلاستيك غذائي وكنخليها ترتاح. من بعد ما ارتاحت كنقسم العجينة على 3، وكنجيب واحد البلاستيكه وكندير العجينة في الوسط، وكندير نصف الثاني بلاستيكه باش ما نسرحش العجينة بالدقيق، لان هاد العجينة كتسرح بلا دقيق. وكنسرحها ماشي غليظة وماشي رقيقه بزاف، بهذا الشكل. من بعد ما سرحتها كنت دهنت القوالب ديال les quiches بالزبده ورشيتهم بالدقيق باش ما يلصقوش. كنجيب العجينة بهذا الشكل وكنسرحها على القوالب، كنقطع بيدي. وكنبدا نلبس القوالب بالعجينه بهذا الشكل. كنكمل العجينة اللي عندي كاملة. وكنجيب واحد الفرشيط وكنثقبها، كندخلها الفرن. هنا من بعد ما طابو هذا هو الشكل النهائي ديالهم. انا ما كنتقلهمش باللوبيا ولا بالحمص لانه ما كيرجعوش وما كيتنفخوش. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش ب abonner و like لي الفيديو، partage. وإلا بغيتو تشوفوا الوصفة كاملة غتلقاوها في قناة مطبخ وداد دودي.